السلام عليكم. في هذا الفيديو نخدموا واحد ليكزارسيس بالالكتروستاتيك، وقبل ما نخدموا ليكزارسيس نشوف واحد الرابيل دو كور. كنا شفنا في الفيديو اللي فات واحد انتروديكسيون على الالكتروستاتيك وهضرنا على لي شارج الكتريك. قلنا بان لي شارج الكتريك كاين عندي دو تيب ديال لي شارج، كاين لي شارج اللي هما بوزيتيف ولي شارج اللي هما نيجاتيف. هاد لي شارج كيفاش كيكونوا في لا ناتير؟ كيكونوا سويفون واحد ديستريبيسيون، يعني واحد التوزيع. كيفاش كيكونوا؟ سواء كنلقى دي شارج اللي هما مفرقين، كل شارج كتكون بوحدها، ولا كنلقى واحد ديستريبيسيون اللي هو كونتيني، يعني لي شارج كيكونوا كونتيني وحده حدا وحده. بالنسبه للبروميير كا كتسمى ديستريبيسيون ديسكري دو شارج بونكتييل. ولا بغيت نحسب لا شارج توتال ديالي كتكون كتساوي لا سوم ديال لي كي اي. في الدوزيام كا كاين ديستريبيسيون كونتيني دو شارج، يعني لي شارج كيكونوا كونتيني ما بعضياتهم. في الديستريبيسيون هذا عندي 3 ديال لي كا بوسيبل. في الديستريبيسيون كونتيني كاين 3 ديال لي كا بوسيبل. كاين لي شارج كيكونوا يعني كيكونوا مشكل لواحد السيستم، هذاك السيستم ما عندوش سيرفاس وما عندوش فوليوم، كيكون لينيير، يعني واحد السيغمون ولا واحد السيركل. فهاد الكادي كيتسمى ديستريبيسيون لينيير. ولا بغيت نحسب لا شارج توتال ديالي هنا كنخدم لا غولاسيون دي دو كي ايغال لاندا دي ال، وكتعطيني بان كي ايغال لانتيغرال ديال لاندا دي ال. وكاين ديستريبيسيون اللي هو سيرفاسي، كيكون عندي واحد ديستريبيسيون شارجي اون سيرفاس. فهاد الكادي دي دو كي كتكون كتساوي هي سيغما دي اس، وكنلقاو بان كي كنانتيغريو دو فوا كنلقاو هي دوبل انتيغرال ديال سيغما دي اس. وفي التروازيام كا كيكون عندي واحد ديستريبيسيون شارجي اون فوليوم، كتكون عندي دي دو كي ايغال غو دي في، وكنلقاو بان كي ايغال هي تريبل انتيغرال ديال غو دي في. دابا نشوفوا ليكزارسيس ديالنا. فهاد ليكزارسيس قال كالكيلي لا شارج دي سيستيم سويفون présentant des distributions continues. Les distributions اللي عندي des distributions continues، donc la relation ديال كي ضروري خصها تكون فيها الانتغرال اي uniforme. باش كنقول distribution uniforme يعني ديك الريبارتيسيون ديال لي شارج كيكون uniforme. ملي كنقول بان الريبارتيسيون ديال لي شارج كيكون uniforme، donc la densité de charge linéaire و surfacique و volumique égale à constant. كيمكن لينا نخرجوها من الانتغرال. Uniforme de charge, on note respectivement donc à des rho sigma lambda, densité volumique, surfacique et linéaire de charge. في البروميير كان نخدموا على واحد segment de droite. Segment de droite de longueur R. Deuxième question, كاين un cercle de rayon R وكاين واحد disque de rayon R وكاين une sphère de rayon R. في الكا ديال السفير وديال السيلندر نخدموا على دوكا، كاين في الكا ديال surface وكا ديال volume. دابا نخدموا الكوريكسيون ديال l'exercice. في البروميير كان عندنا واحد segment de droite de longueur L. Donc distribution اللي عندنا شنو قلنا في l'énoncé distribution continue de charge. distribution continue de charge بما ان السيغمون ما عندوش لا سيرفاس، دونك عندي distribution linéaire. نخدم لا غولاسيون دي دو كي ايغال لاندا دي ال. خصنا انتغريو ليكواسيون نلقاو بان كي ايغال الانتغرال من 0 ل ال ديال لاندا دي ال. وبما ان الديستريبيسيون يونيفورم دونك غتكون عندي لاندا ايغال كونستون، كيمكن لي نخرجها من الانتغرال. كنلقى فينالمون بان كي ايغال لاندا ال، دونك كي فينالمون كتساوي هي لاندا فوا ال. هادي هي لا شارج توتال. في الدوزيام كيسيون عندنا واحد السيركل دو غايون ار. سيركل عندها بيريمتر وما عندها السيرفاس، عندها واحد الغايون ار. بالنسبه للسيركل حتى هي ديستريبيسيون كونتيني دو شارج، ديستريبيسيون حتى هي لينييك دو شارج حيت ما عندهاش واحد السيرفاس. غنخدموا نفس لا غولاسيون دي دو كي ايغال لاندا فوا دي ال. بالنسبه لدي دو ال، هاد ليليمون دي دو ال هو هاد لاركاد ديال السيركل. شنو كيساوي هو ار هو لو غايون فوا دي تيتا. دونك خصنا نغومبلاسيو هنا. غتولي عندنا ليكواسيون ديالنا دي دو كي ايغال لاندا ار دي تيتا. انتغريو ليكواسيون مناش من 0 ل 2 بي حيت الفاريابل ديالنا هو تيتا. السيركل انتغريو من 0 ل 2 بي. دونك غنخرجوا لاندا ار من الانتغرال حيت لاندا قلنا عندنا واحد ديستريبيسيون اللي هو يونيفورم. لاندا تخرج ار لو غايون هو ديجا كونستون. غيبقى لنا الانتغرال من 0 ل 2 بي ديال دي تيتا. كنانتغريو كنلقاو بان كي ايغال هي لاندا ار فوا دونك من 0 ل 2 بي ديال تيتا كتعطينا هي 2 بي لاندا فوا ار. دونك هادي هي لا شارج بالنسبه للسيركل. troisième كيسيون عندي واحد ديسك دو غايون ار. ديسك ماشي بحال السيركل، ديسك شارجي اون سيرفاس، دونك لا سيرفاس ديالو كتكون شارجي.
اول حاجه كنشوف اش من ديستريبيسيون عندي ديستريبيسيون كونتيني دو شارج. اش من كا واش عندي ان ديمونسيون ولا دو ديمونسيون ولا تروا ديمونسيون. عندي شارجي اون سيرفاس دونك ديستريبيسيون سيرفاسي كنخدم لا ريلاسيون دي دو كي ايغال سيغما دي اس انتيغري لا ريلاسيون ديالي كي ايغال دوبل انتيغرال ديال سيغما دي اس. دابا يبقى لنا البروبليم في دي اس. بالنسبه لدي اس الا كان عندي واحد ديسك دي اس نخدم بلي كوردوني بولير شنو كتكون كتساوي دي دو اس. دي دو اس كتساوي ار دي ار دي تيتا. دابا نغومبلاسيو دي اس باغ ار دي ار دي تيتا. اش ولا عندي لا ريلاسيون ديالي هي كي ايغال دوبل انتيغرال ديال سيغما ار دي ار دي تيتا. بالنسبه لار ار مناش كتفاريا من 0 ل ار و تيتا مناش كتفاريا من 0 ل 2 بي. انتيغريو لا ريلاسيون ديالنا كي ايغال سيغما لانتيغرال ديال 0 ل ار ديال ار. دونك لانتيغرال من 0 ل ار ديال ار دي ار هو 1 دومي ار كاري. بالنسبه لدي تيتا اشكون هي تيتا نعوضو بلي بورن ديال الانتيغرال عندي سيغما. دونك سيغما الانتيغرال مناش يكون من 0 ل ار ديال 1 دومي ار كاري تيتا من 0 ل 2 بي ايغال هي سيغما ار كاري سير 2 فوا 2 بي. دونك لا شارج توتال ديالي شنو هي سيغما فو بي كاري. بي كاري هي شنو هي السيرفاس ديال واحد ديسك. كيمكن لينا نديروها نيشان نجيو لهنا نقولوا بان سيغما ايغال كونستون نخرجوها دوبل انتيغرال ديال دي اس هي اس. بما ان اس راه هي السيرفاس ديال الديسك نعاودو بي ار كاري وتخرجوا. ولكن حنا كنخدموا بالانتيغرال باش الا كان عندي شي كا ديال شي ديستريبيسيون اللي هو ماشي كونتيني تعرف كيفاش تخدم الانتيغرال ديالك. دابا نشوفو كاتريام كيسيون. في الكاتريام كيسيون عندي واحد السفير دو غايون ار. دابا نشوفو البروميير كا شارجي جيس اون سيرفاس. عندي واحد السفير يدي شارجي جيس اون سيرفاس. لي ديستريبيسيون اللي عندنا في هاد ليكزارسيس كاملين ديستريبيسيون كونتيني دو شارج. عندي ديستريبيسيون سيرفاسي كنخدم لا ريلاسيون دي دو كي ايغال سيغما دي اس. انتيغري ليكواسيون ديالي يبقى لي بروبليم في دي اس. دي اس بالنسبه للسفير دي دو اس ديال السفير شنو كتكون كتساوي هي ار كاري سين تيتا دي تيتا دي في. غنغومبلاسيو دي اس بلا ريلاسيون ديالها يولي عندي كي هي دوبل انتيغرال ديال سيغما ار كاري سين تيتا دي تيتا دي في. دابا بالنسبه لتيتا او في بالنسبه لتيتا الا رجعنا لي كوردوني سفيريك تيتا هي هاد لونغل بين لاكس او زد وبين او ار. هاد الفيكتور او ار هادي هي تيتا. تيتا مناش كتفاريا من 0 ل بي من 0 ل بي. ولكن في مناش كتفاريا من 0 ل 2 بي. دونك هادي هي في هي هادي كتفاريا من 0 ل 2 بي و تيتا كتفاريا من 0 ل بي. دونك الانتيغرال ديالي سيغما ار كاري سو سون دي كونستون ار خرجوا. يبقى الانتيغرال مناش من 0 ل بي ديال سين تيتا دي تيتا والانتيغرال من 0 ل 2 بي ديال دي في. بالنسبه للانتيغرال ديال السينيس هو موان الكوسينيس. وبالنسبه للانتيغرال ديال من 0 ل 2 بي ديال دي في هو في. غنعوضو بلي بورن ديال الانتيغرال فينالمون نلقاو لا شارج ديالنا كتساوي 4 بي ار كاري فوا سيغما. الا شفنا حشاني فهادي نلقاو بان 4 بي ار كاري راه هي لا سيرفاس ديال واحد السفير. دابا نشوفوا واحد السفير شارجي اون فوليوم. الا كانش عندي واحد السفير شارجي اون فوليوم كيفاش نخدم كيفاش خصنا نلقاو لا شارج توتال ديالها. اول حاجه كنشوف عندي ديستريبيسيون كونتيني دو شارج. عندي ديستريبيسيون اللي هو فوليومي كنخدم لا ريلاسيون دي دو كي ايغال رو دي في. انتيغريو ليكواسيون تريبل انتيغرال ديال رو دي في. دابا خصنا دي في شنو كيساوي بالنسبه لي كوردوني سفيريك. الا خدينا واحد السفير وبغينا ليليمون دو فوليوم دي في ديالها كيكون كيساوي ار كاري تي ار سين تيتا دي تيتا دي في. غادي نغومبلاسيه هنا في لا ريلاسيون ديالي يولي عندي كي ايغال تريبل انتيغرال ديال رو ار كاري دي ار سين تيتا دي تيتا دي في. بالنسبه لهاد الانتيغرال تريبل عندي لي فاريابل انديبوندون دونك كندير سيباراسيون دي فاريابل. دونك يولي عندي انتيغري بالنسبه من 0 ل ار كاري دي ار انتيغري من 0 بي سين تيتا دي تيتا انتيغري من 0 ل 2 بي ديال دي في. غادي نحسب هاد الانتيغرال غادي نلقى كي ايغال هي غو بالانتيغرال ديال ار كاري هو 1 سيغ 3 ار على بويسونس 3. الانتيغرال ديال السينيس هو موال الكوسينيس و موال الكوسينيس. الانتيغرال ديال دي في هو في. غادي نحسب هاد ليكواسيون. دونك هاد الانتيغرال من 0 بي ديال موال الكوسينيس ثيتا هنا غادي يعطيني 2 وهنا فوا 2 بي هي 4 بي
وهنا شنو غادي تعطيني؟ عطيني ار على بويسونس 3 سيغ 3 اللي هي ار على بويسونس 3 سيغ 3 ملتيبلي فوا. دابا نشوفو cinquième question. cinquième question عندي واحد السيلندر دو غايون ار اي دو اوتور اش شارجي اون سيرفاس. هادي السيلندر ديالنا غنشبهو نفس لي زيطا. شنو عندي ديستريبيسيون كونتيني دو شارج، ديستريبيسيون سيرفاسي كنخدم لا غولاسيون دي دو كي ايغال سيغما دي اس. غادي نانتيغري ليكواسيون. غادي ليليمون دي اس بالنسبه للسيلندر كيساوي هو ار دي تيتا دي زد، حيت السيلندر شارجي اون سيرفاس دونك هادي لا سيرفاس ديالها شارجي. لو غايون كونستون دي تيتا دي زد. غادي نغومبلاسي دي اس بالاكسبرسيون ديالها اللي هو ار دي تيتا دي زد. غادي نلقى هاد ليكواسيون هادي. غادي نخرج سيغما من الانتيغرال ونانتيغري بالنسبه للفاريابل تيتا وفاريابل زد. تيتا مناش كيتفاري؟ كيتفاري من 0 ل 2 بي، والفاريابل زد اللي هو كيتفاري من 0 ل اش. فينالمون كنلقى بان كي كتساوي 2 بي ار اش فوا سيغما. في الديرنيير كا غنخدمو سيلندر دو غايون ار اي دو اوتور اش شارجي اون فوليم. عندي distribution continue de charge, distribution volumique كنخدم l'équation دي دو كي égale ρ dv intégrer l'équation. بالنسبه لليليمون دو فوليوم ديال السيلندر شنو كيساوي ار دي ار دي تيتا دي زد. غادي نغومبلاسيه هنا. غادي نلقى كي ايغال تريبل انتيغرال ديال ρ ار دي تيتا دي زد. غادي ندير سيباراسيون ديال لي فاريابل ديالي. غو كونستون غادي تخرج من الانتيغرال بالنسبه ل ار كتفاريا من 0 ل ار، بالنسبه لتيتا كتفاريا من 0 ل 2 بي، وبالنسبه للاوتور كتفاريا من 0 ل اش. غادي نكالكيلي الانتيغرال. فينالمون غادي نلقى بان كي كتساوي هي غو بي اش فوا ار كاري.